رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ريب فيه من رب العالمين. لي خاد شرس الجمال النافعين الأكرم المغني شكور الرافعين. لي خاد شرس الجمال النافعين الأكرم المغني شكور الرافعين. إجابة تجود بالمنافع من الإله والرسول الشافعي. رضيت عن رب الورى المدافع وجادني بمخجل المدافع. يشكر كل بشر الناس لما أشاء فضلا بلا منازع. بقوا كل يمال بداعي ملكني ما كان كالودائع. فجاءني من ذي البرايا الخامع ما لم أزال في نيتي بتاعي. يجود لي بالسمن المشارع لي أبدا إلي خديم بارع. هو الذي لي كان في المواتع وفي ديوري بهاد وادع. ملكني المالك كل جامع وكل مسجد من المجامع. نور كل بنور ساتع من خاد لي خير كتاب خاتع. رضيت عن رب البرايا المانع ردا حماني عن أمن موانع. بيت وماما بيت براجعين لي أبدا وفزت بالمداجع. بادر للكريم باق جامع في كل شيء بسراج لاغع. أنا لي من جل عن مدارع ما ودى كل أديب دارع. لي خاد خير مشتريا وبائع ما وسوي كل ولي زائع. على الذي يرغو كل تائع أسني ولا خجاد بالشرائع. أشكر على كتاب الجامع بين الشرائع المبيع القامع. لمن حبا بساجد وراكع حمدا وشكر حسادا والنافع. لمن حبا بساجد وراكع حمدا وشكر وسماني ناكع. ملكت إلهي ذي الجلال الواسع قد جاد لي منه بملك واسع. يقود لي من لم يزل بنافع إلى الجنان أفضل المنافع.
نافع بتسليم الكريم الرافع على نبي ورسول الشافع. بسم الله الرحمن الرحيم. لا شك في كون مكاتب ما رضوان ربي يمدلي منايا جمّا. لا شك في كون مكاتب ما رضوان باخ لي منايا جمّا. الله لي طهر قلبي من نفاق وليقي شوخي خلد النفاق. ربط في تجارتي ربحا دفا لخير ذاتي ما أساء فاندفا. ينخاد لي من مالكي قد استراق ما باغ عني شمن المستطراق. بارك للمديع في بناني ومنطقي وجاد بالعيان. بارك لي في المديع في بياني ومنطقي وجاد بالعيان. فر ورب لا ظلماني بيني وبين كل من يعاني. يقود لي ظلمانية المنى وخاد لي من أمراد الأمنا. هرب من نقو ومن هرود إبليس يستغيث من قريب مني ومن أذايا أيس المعين. إبليس وهو قاطع من الكل اللغين مني ومن أذايا أيس المعين. إبليس وهو فر مع كل اللغين. نفى بديعي مع الماني لخير الشيطان لم يغاني. ردياني له رب ناس مطهرا كل من الأدناس. ردياني له رب ناس مطهرا كل من الأدناس. بارك لي مسخسخ الخناس إلى سوى دري في الجناس. بارك لي مسخسخ الخناس إلى سوى دري وفي خناس. بارك لي مسخسخ الخناس إلى سوى